عسلامة كوكيز. اليوم جيتكم بدبارة متاع خبزة محشية كاية جيل رمضان، حاجة بنا على بنا، مكونات بسيطة على الاخر باللي متوفر تنجم تحضرها وسهلة برشا وفي ساعة ما تحضر. اما قبل ما نبداو ما تنساوش تعملوا جيم وكومنتير، تعملوا ابوني للشين يوتيوب وتتابعوني على الانستغرام وفيسبوك وتيك توك كوكينج وذ سول انتر بارونتيز وصفات من مطبخي. الرسالة هي فطيرة بحجم عائلي، تنجم تحط فيها الحشو اللي تحب عليه، أي حشو تتوقعوا في مخك تنجم تحطوا في وسطها. وكما تشوفوا كيف اني جات مشخشخة، حاجة بنا على بنا. سامحوني كي صوتي شوية سافابا خاطر مريضة شوية، ما هذا ما يمنعش انه لازم نهبطيكم رسالة. أول حاجة بدينا بها هي العجينة بيان سور. باش نستحقوا 3 كيسان ونص من الفارينة، بالطبيعة الكاس اللي نستعملوه هو نكملوا به الوصفة الكل، معنى ديما أي كاس تبدأ به تكمل به للآخر. يعني أي كاس عندك في الدار كايل به 3 كيسان ونص من الفارينة، وحطيت لهنا مغرفتين كبار من السكر، أي مغرفتين كبار سكر، خاطر ديما كي تقولوا علاش السكر، ما راهو السكر يخلي العجينة تجي بنينة على الآخر. و3 مغارف كبار حليب بودر، بيان سور اذا مش موجود تنجم ما تستعملوش، ما راهو بنين برشا، معناه يخلي العجينه تجي طريه برشا. وتويكا حطيت ساشي خميره متاع خبز، وحطيت معاها مغرفه صغيره ملح، والا الملح حسب الرغبه. بالطبيعه قد ما تحب تحط ملح تنجم تحط. ولهنا هكا حطيت عظمه معاها، وباش نخلط الميلانج كي كله مع بعضه بيدي. معناها العجينة هذه لا تستحق عجانة، لا تستحق برشا عركان، لا حتى شيء، هكا كل شيء فرد صحفة حضرتها كما تشوفوا فيها هكا. لهنا كما تشوفوا جست ما خلطت هكا الميلانج الكل مع بعضه. وتويكا باش نبدا نزيد في الماء لازم يكون ماء دافي، بالطبيعة خاطر عندنا خميرة دونك لازم يكون دافي، ما يكونش سخون برشا وما يكونش بارد. كي تحط فيه صبعك لازم صبعك يتحمل حرارة متاع الماء وما تحسش انه الماء بارد برشا. لهنا كما تشوفوا قعدت نزيد في الماء بشوية، ما حطيتش الكونتيتي الكل مع بعضها. والكمية متاع الماء اللي استعملتها لهنا كانت مقدار كاس كامل، اما قسمته على قداش من مرحله، معناه كل مره نصب شويه ونخلط كما قاعدين تشوفوا هكايا. تويكاش نحي الفوي ونحاول اني نعجنها هكايا بيدي، جست ما نحاول اني نلمها معناه العجينه متاعي، ونحاول اني نعجنها. لهنا العجينه راهي لازم تكون تتلصق، معناها هي اللي باش يخليها تكون خفيفه وطريه برشا وهشوشه برشا، اني العجينه تكون تتلصق، ما تكونش يابسه، ما تكونش هكايا ناقصه ماء، لا راهو لازمها تكون تتلصق. ونحاولوا انه احنا نلموها بالفاسون هذيا متاع كي نحاولوا انه ندخلوا العجين وسط بعض وكي الكل. وفي نفس الوقت كما قلت راهي عجينه تتلصق، ما تنجمش تعملها بلاغون خاطر كما قلت معناه هي تتلصق، ماش سهله. دونك على هذا ديما بيدي كما تشوفوا وكي بالفاسون هذيا نحاول اني ندخل الفارينه الكلها وسط الميلانج. وبيان سور كان حسيتوها بزايدة كي تتلصق بزيت نجم تزيد فارينة. قعدت كي نزيد في الفارينة حتى لين ولات عجينة ملمومة، معناه شادة روحها ومي في نفس الوقت تتلصق. كما قلت راهي لازم تكون تتلصق حتى لين تلمت كي العجينة الكلها ولات شادة روحها. في المرحلة هذه تويكا باش نزيدوا مقدار 4 كاس زيت زيتونة وإلا زيت نباتي، أي زيت متوفر عندكم، ديما راهو دي بريفيرانس زيت زيتونة لا يعلى عليه. لهنا كما شفتوها العجينة كاية شادة روحها بالكدا، وزدتها الزيت وباش نحاول اني ندخل معناها الزيت وسط العجينة، منيش باش نعرق كما قاعدين تشوفوا، جست ندخل في الزيت وسط العجينة. كما قلت 4 كاس، معناها نفس الكاس اللي كايلت به الفارينة حطيت ربع متاعه زيت زيتونة، وقعدت ولات العجينة في الزيت طرية على الاخر ما عادش تتلصق تو، خاطر كيما قلت معناك نزيدوها زيت زيتونه ديجا تولي طريه برشا وما عادش تتلصق. تويكا كيف وصلنا للمرحله دي نحاولوا انه نلموها بالفاسون دي، نعركوها كي في الصحفه في ساعه كي جست شويه، ونحاولوا انه نلموا العجينه متاعنا بالكدا. ولهنا هكايا وقت اللي حط كما تشوفوا فيها كيفاش طريه على الاخر وما عادش تتلصق كما كانت هكايا قبل، عجينه طريه وسوب البرشا. تويكا باش نحاول اني نحطها وسط الصحفه متاعي ونغطيها بساشي والا بمنديله والا باي حاجه، المهم نغطي العجينه متاعي بالكدا ونخليها تخمر اقل، معناها تخمر مده 4 ساعه. ما اني لهنا خاطرني كنت عندي ما نعمل الحقيقه، خرجت من الدار وقتها وحضرت العجينه وخرجت على روحي، على هذا خمرت وضعفت لي بالكدا. لهنا كما
كما شفتوا حطيتها وسط ساشي بلاستيك، وباش نغطيها بالمنديلة كومبليتمون حتى لين تتضاعف العجينة متاعي. شوفوا ما شاء الله كي روحت كيفاش قيتها راهي تضاعفت ولات ما شاء الله. ما تنجموا نتوما في 4 ساعات تكون حاضرة. لهنا رحيت شوية دجاج، قصيت شوية بصل مفروم جويد، شوية ثوم، ملح، فلفل أكحل، فلفل أحمر، وخلطت كاي الميلانج الكل متاع الدجاج مع بعضه. وباش نحط الذايا الحشو متاعي اللي باش نستعمله. لهنا كيما شفتوا كيف انه معناها الميلانج متاع دجاج مفروم فرمته كي عادي. نجموا تعملوها باللحم مفروم، نجموا تعملوها بالجبن، نجموا تخليوها شايحة من غير حتى شيء، ومن بعد كي جوست ما تغطسوها مثلا في مايونيز وإلا تاكلوا بها صوص وإلا أي حاجة. راهي عجينة بنة على بنة. لهنا كيما شفتوا كي زدتها شوية من زيت زيتونة وقعدت نحرك فيها كي العجينة، وباش نحطوها وسط البات متاعنا نية، معناه مش باش نطيبوها الحشو ولا حتى شيء، لا راه باش نحطوه ني. لهنا اني خاطر ما ناكلوش لا سلايط لا طماطم لا حتى شيء، على هذا ما حطيتش فيها شيء. ميتوما تنجموا تبشروا فيها زيادة شوية سفناريا مثلا وإلا أي حاجة. لهنا حضرت الصوص متاعي هريسة مايونيز وكاتشاب، وكيما العادة تعرفوها الصوص متاعي، وهذاك الميلانج متاعنا. وبيان سور حطيت جبن موتزاريلا. توي كاش نحط شوية فارينة كي عرخامة متاعي، ونحط العجينة متاعي كي نخرجها، ونحاول اني نحل العجينة متاعي الكل. نجموا تقسموا العجينة على زوز، ما اني راهو العجينة هذيا سورتو نحبها برشا، على هذا ديما نحاول اني نعملها فيها شوية حشو، ما نكثرش الحقيقة اني من الحشو، ونحبها تكون كاية فيها بات بالكدا. وبيان سور لكم حرية الاختيار، لهنا تنجموا تقسموها على زوز في المرحلة هذه، وإلا كان تحبوا تطيبوها على مرتين قبل ما تخمر تقسموها على زوز. قبل ما تخمر تقسم على زوز، بارتي تخليها تخمر والبارتي الأخرى تخبيها في الكونجيلاتور وتمدها مرة أخرى. لهنا كما قلت حليت كاية العجينة بتاعي كما تشوفوا بالقلقال. وتويكا باش نجيب الصوص اللي حضرناها كما قلت هريسة ومايونيز وكاتشاب، ونحطها هكايا في الوسط معناها ما نمشيش العجين معناها الصوص على العجينة الكل، جوست هكايا في الوسط حطيت الصوص متاعي. وتنجموا بيان سور كما قلت راو تعملوا اي صوص تحبوها نتوما، والا اي حشو تحبوه نتوما. تنجموا تحطوا فيها صوص بيتزا، تنجموا تحطوا فيها اي حاجة تحبوها. وبعد زدت الحشو متاع الدجاج اللي حضرناه وجبن موتزاريلا كاية، شخشختها كاية بالجبن على الاخر، خاطريني الحقيقه نحبها تجي كاية بكلها جبن من داخل. وباش نلمها بالفاسون ذي في المرحله هذه اني راني خاطر نحبها فيها بزايد البات، على هذا خذيت البات كاية. من نتوما تنجموا تقصوها شويه كاية تنقص منها البات كان جاتك برشا، والا سينو كما قلت تقسمها من الاول تقسمها على زوز بارتيات. مي اني الحقيقه خاطر نحبها كيما الخبز اللي كاية مفوح من داخل بالدجاج وجبن وكل شيء. كل واحد وشني يحب يختار. إذا تحبوها معناها خبزة محشية كي مشخشخة بالقدام من داخل، هاك أقسم العجينة على زوز. لهنا كيما تشوفوا خديت البلاتو فيه بابي كويسون وحطيت البات متاعي، وحاولت إني نحلها كي في شكل دائري قد العجينة الكل، وننزل على الحشو باش يمشي على جناب الكل بالقدا. وتويكا باش نحاول إني نعمل لها كيما الفورمة كي متاع الخبزة محشية من الفوق، وإلا بسكينة ما تحاول إنك ما تدخلش السكينة برشا وسط الميلانج. لهنا كيما تشوفوا كي ومن بعد دهنتها بالحليب، سينو تنجموا زادة تدهنوها بالعظم بأصفر عظمة كيما تحبوا نتوما. مي اني خاطر ديما نحب نغطي الوجه متاعها بالجبن مرة أخرى، معناها نزيدها جبنة كي بعد ما تطيب من الفوق، على هذا نعمل لها جست شوية حليب وكهو، ما نحبش نحط العظم في المرحلة ذي. وندخلوها الفور على درجة حرارة 200 حتى لين يحمر اللون متاعها كي من الفوق وتولي بالفاسون ذي. لهنا كيما شفتوها كيف اني كي تنفخت بالكدا ولات كيما خبزة. نجموا راوت معناها تعملوا لها كي نقبين بالفرشيطة اذا ما تحبوهاش تخمر كي وتطلع بالكدا. مي اني كيما قلت خاطر راني نحبها تكون كيما خبزة محشية، خبزة معناها عادية واما تكون محشية كي من داخل بجبن ودجاج وهريسة وكل شيء. لهنا كيما تشوفوا باش نزيدها شوية جبن موتزاريلا كي من الفوق، نزيد نشخشخها كي بالكدا وندخلها للفور دوبا ما يسيح الجبن. تنساوهاش في الفور كيما صار ليلي دوبا ساح كي جبن لازم تخرجها من الفور ديريكتومون باش الجبن يبقى طري على الاخر. لهنا كيما شفتوا
بعد ما خرجت هكايا من الفور وزدتها قبل ما نحطها معناها في الفور رشة هكايا من الأوريغانو، زعتر البري هذاك يعطيها ريحة غير عادية. نغطيوها تويكا في المرحلة هذه لمدة 5-6 دقائق باش تبقى طرية ويرجع فيها هكايا السخانة متاعها. ولهنا بعد ما غطيتها وكيفني جات راهي الريحة متاعها بنة على بنة. ننصحكم انكم تجربوها الروسيت بالفاسون هذيا، راهي من اسهل الروسيت اللي تنجموا تعملوهم هكايا لرمضان. وكيما شفتوا العجينة كيفني ساهلة وطرية على الاخر. تويكا باش نحط هكايا على البلا متاعي ونقصها هكايا مثلثات والا تنجموا تقصوها كيما تحبوا نتوما. لهنا راي الخبزه جات بالحق ريحتها بنينه بنينه على الاخر ومشخشخه هكايا بالجبن وبالحشو متاعها بالكدا. حسيلو نودكم ولا نشهيكم. ننصحكم انكم تجربوا الروسيت هذيا معايا وتعطيوني رايكم كي جربتوها. متنساوش تبعثوا لي على انستغرام cooking with Soul entre parenthèses وصفات من مطبخي. وكما زلتوا ما عملتوش ابوني للشين يوتيوب اعملوا ابوني واعمل جيم وكومنتير علاش لا تقولوا لي فيه رايكم كيفاه جاوكم الروسيت لا قاعده نهبط فيهم. لهنا كيما تشوفوا الخبزه كيف كي قاعده نقص فيها كي على جناب وراهي طريه وقطنيه بصفه ما نحكي لكمش. ننصحكم جربوها كيما قلت، ننصحكم انكم تجربوها وان شاء الله تجربوها قولوا لي رايكم. خليكم تويكا تتفرجوا في البنة متاعي كيفاش جات وكيف اني هكايا هشوشة وطرية ومشخشخة بالكدا. وما تنساوش الجيم والكومنتير وتبارتاجيو الفيديو مع اصحابكم وان شاء الله في روسيت اخرى ودبارة اخرى. وتابعوني في رمضان ان شاء الله وتابعوني على انستغرام باش ناخذوا وقت معين نعرضوا فيه الفيديو في رمضان. واكتبوا لي في لي كومنتير كان تحبوا في رمضان الوصفات تكون قبل شقان الفطر والا بعد شقان الفطر. وبسلامة ان شاء الله في روسيت اخرى. كل عام وانتم حيين بخير.